كافيين معكم عالم الصباح والحلو بلبنان. رح نحكي عن مساهمة القطاع الخاص بمبادرات بيئية ومناخية مع ليا قاعي أبو جودة، مديرة مشروع تغير المناخ ببرنامج الأمم المتحدة الإنمائي ووزارة البيئة. بونجور ليا. بونجور. كيفك اليوم؟ تمام. سافا. كنت معنا اكيد ضيفه من فتره وحكيتينا عن مؤتمر الامم المتحده لمكافحه تغير المناخ اللي صار هلا بباريس ب 30 تشرين الثاني. رح تحكينا، وكان من وقتها في 195 دوله. اعطينا اكثر يمكن فكرة عن هذا الموضوع يلي اوريدي انعقد هذا المؤتمر، شو صار من بعدها. بس انت اليوم كمان معنا من فريق لبنان كلايمت اكت. رح نحكي عن الحملة اللي اطلقتوها اللي هي وقف نفسك دقيقة لا يتنفس لبنان. هذا الشعار تبعكم. مزبوط. وهي عبارة عن تشالنج على السوشيال ميديا للتوعية عن انبعاثات ثاني اكسيد الكربون بلبنان. قبل ما نبلش نفوت تفاصيل، رح نشوف انا وانت والمشاهدين كليب سيف ذا بارسلي ومن بعدها بنكفي سوا. ضليتوا تنجوا فينا شي 150 سنة وانتو مش داريانين بالخسة، ونحن نتكاتر ونزيد ونزيد، ومحسوبكن والشباب عم نحبس حرارة الشمس فوق راسكن، وهالأرض عم تغلي تنشف ريقة. حيرناكن خوتناكن، كل ما تبقى الدنيا رايقة ودافية ننقركم كل عاصفة ورا الثانية عمركم ما شفتوا مثلها من دون سابق انذار. أليكسا، تاتيانا، بوكاهونتاس خربوا الدنيا الصبايا. خليل مش هون غنت السبوحة؟ شحرور ما بتتظهر على محل انت؟ شو خصنا بالسبوحة؟ بدنا نفتش على بقدونس بكرة الاحتفال، شو بك؟ وهيدي قصة انه تعملوا سكي تسبحوا بنفس النهار انسوها. قد ما حبسنا الحرارة تلج ما بقى فيه. راحت عليكم فغية فقغة سافني. شحرور شحرور بين معك شي؟ شي مثل شو؟ انه رف الفري مثلا؟ لا. شو بك؟ البقدونس ما مبين ولا عرق أخضر يا زلمة. عبقناها منيح، وهالتلج يدوب بالبحر والبحر يفيض ويعلى. أبو الخل سؤال، نحن لشو بدنا البقدونس أصلا؟ قلت اللي بتسبح منيح؟ أوف، أنا اللي بسبح. لنعمل تبولة بكرة الاحتفال. سلم لي على اللقص. والعيد حرايق وتصحر طقطق قلبكن. ما بقى في ولا شجرة ولا نبتة ولا نقطة مي، حتى الخضرة صرتوا تفتشوا عليها بالزبالة. ومن بعد الجنس وأكبر جاد تبولة وهالفولكلور كله، صار البلد كله يتجمع لياكل تبولة مرة كل 10 سنين. القيطة هات لشوف. هاي كزبرة يا شيف. كله زي بعضه، مين حيتذكر البقدونس من الكزبرة؟ نعمل تبولة بالكزبرة. حلو. من الآخر أنا غاز CO2 من سلالة الغازات الاحتباس الحراري العريقة. حبسنا الحرارة، غيرنا المناخ بالعالم، صعبنا لكم العيشة لأقصى حدود. حتى ما يصير بلدك سوفينير، وقف الاحتباس الحراري، ما تغير المناخ. واو واو واو، شو معقول، شو حلو. كتير قوي وكتير حلوة المساج اللي هي كتير بتزعل المساج. مضحك مبكي. ايه المضحك المبكي، مزبوط. كنت عم تقلي تحت الهوا ليا انه كل شيء عم ينعمل بهيدي الدعاية هو بيست او مبني على ابحاث موجودة، وهيدي النتيجة اللي عن جد معقول نوصل لها ان كنا. مزبوط مزبوط. نحن يعني الكليب على فكرة عملناه انه كنا نحن عم بيطلع لنا كل هالنتائج من الدراسات اللي بنعملها، وقلنا طب كيف نحن بدنا نفسر للناس انه عن جد نحن واصلين يعني على كارثه. جربنا هيك، شفنا طريقه مهضومه بتعلق براس الناس، شوي بتخوف اذا بدك، بس انت في ايام بدك تعطي هيك شوي شوك تناس يستوعبوا انه لا مزبوط نحن هذا الشيء رح يصير، ونحن لازم يعني نبلش من هلا يعني نعطي انذار. اكيد اكيد.
ناقوس الخطر مثل ما بيقولوا. طيب كيف عم يتم تنفيذ المشاريع المقترحه يلي موجود اللي خلال المؤتمر؟ يعني صار المؤتمر مزبوط، وعطينا هيك مثل بريف سريع. إيه؟ شو صار بالمؤتمر؟ شو طلعنا بنتائج؟ شو رح نعمل؟ حيتنفذ شيء؟ حدا سمعنا؟ بلا اكيد. أوكي. المؤتمر صار اخر هديك السنه، ويعني كان اول مره بمؤتمر عن جد بيلتزموا الكل انه نحن خلص بدنا نخفض انبعاثاتنا. بايار تم التوقيع على هالاتفاقيه، صار في اتفاقيه جديده، اتفاقيه باريس. من عنا من لبنان راح دولة الرئيس تمام سلام مضي انه نحن خلص رسميا نحن انضمينا على اتفاقية باريس. أوكي. شو يعني انضمينا؟ يعني نحن عنا التزامات. هالالتزامات نحن قرانا قديش فينا نلتزم فيها. نحن بلبنان قلنا انه بدنا نخفض انبعاثاتنا ب 15% من هلا ل 2030. اوكي. واذا عنا دعم تقني ومالي فينا نعلى لل 30%. حلو. من هلا لل 2030. وقسمنا انه نحن هلا الالتزام كيف بدنا نجيب هال 15%؟ في قطاع الطاقه، في قطاع النقل، مثلا بالطاقه عندنا 15% طاقه متجدده، بالنقل بدنا نحسن النقل المشترك ونجيب على السوق اكثر سيارات صغيره وسيارات هايبريد. بدنا نعالج النفايات ونولد طاقه منها، بدنا نزيد التحريج بلبنان. حطينا اهداف اللي هي بتوصلنا بالاخر، اذا كل واحد بيشتغل شقفته بتوصلنا بالاخر على انه ننفذ التزامنا ونخفض 15%. حلو كتير. هلا كانوا عم يقطعوا مسجز كمان وقتها شفناهم باخر الشيء باخر الكليب. مزبوط. مثل انه شارك غيرك بركوب سيارتك، انه العائله تكون عم تتشارك. شو في كمان؟ اكيد طفي الضوء او طفي الضوء. الاسي وقت ما تكون بالاوضه. يعني كل هول هيك اسمه قصص مسجز صغار يمكن لازم مزبوط. كلنا ننتبه لهم. أكيد. حتى المي نحن وعم كل شيء يتبع بعضه. مزبوط. طيب هل يعني في امل بالحياه؟ في امل. يعني اذا الرئيس تمام سلام راح، معقول انه شخصيا لكن يعني عن جد الشيء المنيح انه في يعني سياسيا عن جد صار عندنا في يعني سياسيا قرروا انه نحن لازم ناخذ هيدا الطريق. مش لانه سياسيين بيئيين، هلا في سياسيين بيئيين، بس لانه كمان انه هيدي فرصه لنا تنبلش نحل كل المشاكل اللي اصلا نحن يعني عم نعاني منهم. الكهرباء يعني مع تغير المناخ او بلا تغير المناخ بدنا نبلش نظبطها، نقل زيت الشيء، نفايات، التحريج، يعني هول كلهم قصص يعني مسائل بيئيه اجتماعيه اقتصاديه. صحيح. يعني هيدي فرصه لنا تنبلش نتحرك، وان شاء الله يعني نقدر نجيب تمويل ودعم تقني تا هيك نسهل الامور شوي ان شاء الله. طيب في عنا كمان كليب وقف نفسك يلي هو مثل ما قلنا حمله وقف نفسك دقيقه، نفسك سوري، وقف نفسك دقيقه ليتنفس لبنان. نشوف سوا كمان الكليب يلا وبنكفي مع بعض. انا رح وقف نفس دقيقه، بركي بيرجع بيتنفس لبنان. Lebanon Climate Act. اوكي، شو وقف نفسك ليتنفس لبنان دي؟ هي حمله عملناها هلا مؤخرا نحن وجمعيه الجرين مايند، وتنبلش ننشر الوعي انه عن جد قصه ان مساله تغير المناخ هي مسؤوليه مشتركه للكل. إذا بتلاحظي عم نركز على القطاع الخاص، المساج بالآخر هو ضم وشجع الشركات الخاصة للانضمام لليبرون كلايمت أكت. الليبرون كلايمت أكت هي مبادرة جديدة عملناها لنشجع القطاع الخاص يلتزم وينفذ، يعني يعد وينفذ إجراءات صغيرة بنطاق عملهم لنخفف الانبعاثات، لأنه بتعرفي نحن هذا عنا التزام، والالتزام مزبوط انه المسؤوليه الكبيره هي على الحكومه اللبنانيه وعلى الوزارات المعنيه، كل وحده تنفذ خططها. بس كمان بالعالم اذا بتشوفي بالعالم يعني القطاع الخاص عم بيلعب دور كثير مهم. صح. نحن بلبنان عندنا قطاع خاص قوي، بس قلنا نحن بدنا نشاركه، بدنا يكون شريك اساسي بمكافحه تغير المناخ. عملنا هاللبنان كلايمت اكت اللي هي من خلالها نحن كبرنامج متحده وكجرين مايند بنساعدهم ندعمهم كيف فيكم تلتزموا، كيف فيكم تشاركوا، كيف مثلا
فيها اذا بدك فيها يعني اجراءات كثير صغيره فيهم يعملوها. عندك مولات كبيره مثلا بتامن باصات ونقل مشترك لموظفينها احسن ما كل موظف ينزل بسيارته. فيهم اوتيلات مستشفيات كبيره يركبوا سخانات مي شمسيه، او الحنفيات اللي بتحافظ على استهلاك المي. في يصير مثلا حملات اكيد تدوير النفايات. في كثير مسائل صغيره فيها الشركات الخاصه، لانه اول شيء عندها بادجت، ثاني شيء لانه بدها تشارك، عندك كمان اذا بدك صورتهم بالمجتمع. نحن عم ندق ابوابهم انه خلينا نحط يعني ايدنا بايدكم ونشتغل سوا. 100%. طيب كيف رح توصلوا لاكبر عدد ممكن من الناس بالعالم؟ بتعرفي في كثير ناس يعني اوريدي عم نشوف في التزام كثير جدي من الشركات الخاصه ومن الجمعيات البيئيه، مشجعين يعني متحمسين كثير للموضوع. مشجعين. نحن اوريدي هلا صار عندنا تقريبا 100 عضو بلبنان كلايمت اكت، عم نحكي ان كان شركات كبيره، مصارف، اوتيلات، مولات، او عندنا كمان شركات صغيره عندها مسؤوليه مشتركه. كلهم هلا عم بينضموا، وعندنا جمعيات اهليه كمان حابين ينضموا يصيروا اذا بدك يصيروا شريك للقطاع الخاص بتنفيذ المشاريع. يعني مثلا عندي كثير شركات بيقولوا انا ما فينا اعمل شيء ببنايتي او بضمن شغلي، انا بدي ساعد جمعيه، انا بدي احرج منطقه، انا مثلا بدي اعمر برك مثلا الحفاظ على مياه الشتاء للزراعه. في كثير شركات بيحبوا يشتغلوا مع المواطن، مع المجتمع. نحن كمان عم نعطي هالفرصه، بنحط اذا بدك ميكس اند ماتش، انه هالجمعيات الاهليه اللي اصلا عم بيشتغلوا، يعني هيدي طرق لحتى هيدي طريقه كل واحد فيه يختار هو الطريقه اللي بده اياها لحتى يساهم بحل لمشكله معينه. مزبوط. فيهم هن ينقوا المشكله اللي بدهم يحلوها، وهي بالاخر كلهم بيصبوا على انه نحن بنكون عم نخفف انبعاثاتنا طبعا، نحن بنكون عم نساعد المجتمع اللبناني يتاقلم. يعني مثل ما شايفه بدنا يعني كثير وعي، بس كمان يمكن بدها وعي كبير. بس عن جد الشركات الخاصه ولا بلشوا يشوفوا انه هي مش بس مسؤوليه اجتماعيه، بس هي كمان فرصه للقياده بعالم الاعمال. يعني مثلا هلا عم بتشوفي كل المصارف حاطين بالسوق قروض خضراء. مزبوط. انه هن بيعطوا لون سبسيدايز لون لكل شيء ليشجعوا استثمار لمشاريع صديقه للبيئه. طيب هيدي وين هيدي اكيد مصرف هو عم بيطلع له مردود وعم بيربح منها، بنفس الوقت عم بيساهم بحل مشكله، يعني عم بيخلق سوق جديد، عم بيخلق سوق جديد. صح يعني صح. لا يعني مثل ما قلتي وين بطريقه هن بيكونوا عم يستفيدوا وعم بيفيدوا. مزبوط. بنفس الطريقه. طب لما ليه بيتدخل القطاع الخاص بمبادرات مناخيه؟ كيف بتصير؟ لانه بيشوفوا مردود منه. يعني بيشوفوا انه هيدي بركي هيك شباك صغير تيبلشوا هن يتميزوا عن غيرهم بالسوق. مثلا عندك شركات اكيد اتس ا بلس. مثلا في ناس ايام عندك شركات هن بدهم يوصلوا اكثر لمجتمع معين. مثلا عندك شركات اللي لتسي بيبيعوا ادوات زراعيه، طيب هن اكيد بيتقربوا اكثر من المزارعين، التارجت تبعهم بس ببلشوا يعملوا مشاريع انمائيه صديقه للبيئه بمناطق مثلا في مزارعين بيشجعوا مثلا الدريب إيريجيشن، بيعملوا هولي بيجمعوا مياه الشتاء على السطوح. كمان هيدي اذا بدك طريقه لهم تيفوتوا على مجتمع جديد. صحيح. يتميزوا عن منافسيهم 100%. مصارف ذات الشيء، اوتيلات ذات الشيء، ما كل واحد كمان بده يبلش. هول فيهم يتعاملوا معكم كمان مثل ما كنا عم نقول بكلايمت اكت، لبنان كلايمت اكت، بينضموا على لبنان كلايمت اكت. اوكي. في نحن عندنا ويب سايت كان مبين، بينضموا على لبنان كلايمت اكت، يعني نحن بنساعدهم ندعمهم من خلال سلسله من الحلقات التدريبيه. نعم. انه كيف تبلش تنظم شغلك. انت بشو بدك تكون ملتزم؟ هل انت بتفضل تعمل شيء بنطاق شغلك، او بتفضل انه مثلا تتشارك مع بلديه او مع جمعيه اهليه؟ بنساعدهم كيف تعمل البلان تبعك، كيف تبلش تنفذ على الارض. حلو. كيف تتابع هالتنفيذ، كيف نحن فينا نقيم. انتوا الوسيله واللي بتساعدوا لهالشركات الخاصه. مزبوط. يطبقوا هول الافكار. مزبوط. وانتم ممكن تعطوهم التوجه، نعطيهم التوجه ونعطيهم الدعم التقني. ايام بنحطهم مثل ما كنت عم بقول بنحطهم يعني باتصال مع الناس اللي بيكونوا مهتمين. وعلى فكره يعني هيدي منا شيء جديد. اذا يعني بتشوفي حواليك اوريدي كثير من الشركات الخاصه ملتزمه وعم تشتغل كمان على طريقه نحن لنا
نبرز شو عم بيعملوا، يعني أكيد. نصورهم كتشامبيونز، طبعاً. نصور انجازاتهم ونفرجي انه ايه هذا الشيء في يصير. ثانك يو لك ليا. ميرسي رولا. اكيد كثير حلو الشيء اللي عم بتقولوا، وعلى امل كمان نكست تايم نرجع نشوفك تكون يلا. حققنا شيء وكمان بلشنا عم نشتغل على عده اصعده. يعطيكم العافيه لكم وللبنان اكيد كلايمت اكت. رح نتوقف مع بريك، من بعدها بنكفي على الصباح.